زين يعني نفجها بهالطريقة هاي. هذا الجري، جري الشيء رقم واحد، يعني هذا بدون عظام اي واحد يقدر ياكله، تعرف بس عمود فقط. ياكل باي مطعم كان يشوف انه الشيش لون واحد، لون يصير لون ابيض. هذا يصير والله على راسي. ايوه عمو. شلون بدون لحم؟ خلي له توابل. حمضيات توابل خليهم داريهم. والما عنده على حسابي. الو قلبي على راسي. منسف اسمه عز وعز. السلام عليكم. سلام، هلا حبيبي الغالي. اسالك عن الماعون ايش قد معه؟ معهم 7. ياكل معهم بالقد. سلام وهلا بالحج غاتي، عينتيني غاتي. تعال حبيبي. الساعة ايش قد موجودين؟ تفتيحتنا 3:30، 3:45، تعزيله 8:30، 9. ها؟ شنو؟ كان يدخل عدة مراحل. يدخل عدة مراحل، تقريبا هاي آخر مرحلة. أول مرة نعجنه وبعدين نقطعه وبعدين نفتح وبعدين هاي آخر مرحلة، بعدين خبز وينتقدم للزبون. القطعة بش قد؟ 500 غير؟ هاي القطعة ب 500 دينار، قطعتين ب 1000، يعني يسموه الماعون ب 1000. عم سمير من زمان قطعة ب 500، لا زاد ولا نقص. زاد عنده الدهن والسكر والزيت والطحين وطلع على 500. ما شاء الله تبارك الله. لا زيد ولا ما تحول بغير مكان اصلا. نفس المكان. ما طلع لا على سوق النبي ولا اي مكان. لا كثير شيء. هاي بدون العيال. قيمر تاكلون؟ ويا هذا القيمر ايش قد يصير؟ هذا السعر قطعه ب 1000 قيمر، الماعون ب 1000، صار ب 2000. الله يخليك حبيبي. هو موجود. السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. طبعا انت اقدم واحد ما شاء الله بهذا المجال. إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله. هي كانت ببغداد. الكاهي كان ببغداد من الستينات، احنا كان عندنا محل ببغداد من الستينات بال 64 مقابل وزارة الدفاع. يعني صار 50 سنة بهذا المجال، انت قلت احنا اي بس بغداد كان بالستينات الكاهي موجود، قبل الستينات موجود الكاهي. اي هنا من بعد 70 قاموا العالم قاموا يعني يتعلمون على الكاهي، كانوا اكثرهم ياكلون بورق ابو الجوز. احنا اول ما فتحنا هنا 50 فلس. يبيعون كاهي حاليا. اي صح. انا وياك. انا ما صراحة افتريت. ماكو 500. الله يرزقك. حبيبي السلام الوردة، هلا بالغالي، اخبارك؟ مشتاقين حياتي. حيو الحبيب والي. ما شاء الله. الاسعار اسعار ايش قد؟ الاسعار عند اللحم ب1500 حبيبي. هاي المخلمة 1000، الدجاج 1000، المعلاق 1000، واللي ما عنده على حسابي. وردة خلي سمن ولا بلا سمن؟ ايه ضلعي طماطم بصل. خوي ضلعي كامل طماطم بصل سمن. هسه حبيبي انت ضلعي واحد لك معلاقه عوازه. هذا نص قليه، قليه على بومبار، بس بومبار ما ظل. ايش قد هذا؟ 3000 دينار. الناس يسالون وين مكانك؟ مكاني باب جديد مجاور ابو قصي. كله تعال اخوي تعال. بس ب 700. 750 دينار. الرحمن الرحيم يا ابو شاورما درجه اولى رقم واحد ب 750 دينار. 750 دينار. موقعنا يم ابو قصي، مشويات ابو قصي باب جديد. شاورما رقم واحد. شوفوا شوفوا الحلو، شوف. تعال اخوي، تعال تفضل. ايش قد هذا اخوي هذا ينزل الكاسه ويا عصب ويا دهن ب 1000 دينار. صار هاي اثنين حمص يلا ب 1000 حمص بم بم برمه ب 1000. تعال ابغى ينزل بهاي الطريقة ب 1000 دينار الماعون. اثنين برمه بس بلدي. ثلاث صمونات واللي يريد واحدة ياخذ عواجه اربعة. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا هلا ومرحبا، شرفنا بكم. اسالك عن اسعار الحلويات اللي عندك. والله اسعارنا مناسبة جدا احنا. ما شاء الله. حلويات مالنا ما شاء الله شغل ايدنا، فستق عظم بدين حر. شيء مرتب درجه اولى، الكيلو ماله ب7. خلي نشوف يعني عندي هذا علاقة كلها مغلفه. هسه عندي هذا مشكل كامل، ما شاء الله. فستق عظم، جوز كامل، ما شاء الله. مشكل كامل دين حر ب7 كيلو. كيلو على اي ب7، بس قصات كلها حلوة وناعمه يعني. ما شاء الله. اي هاي ب7. كاكو هذا وجوز كامل واسمه هذا الاخ فستق دين حر ب7. ب7 هذا. اي هذا مشكل كامل تشكيله ب7. عندي هاي الثانية تشكيله كاملة جوز دين حر، الكيلو ماله ب5. ب5 هذول اي كلها. هذا تشكيله كاملة ب5. ازدول السيد، بقلاوه، كنافه، اسوار العيش، كنافه قشطه درجه اولى، شغل ايدنا، الكيلو ماله ب5000 دينار. ما شاء الله. هي ولا الزول السيد؟ ما شاء الله تبارك الله. الزلابيه ايش قد؟ زلابي عرض خاص، زلابي رقم واحد درجه اولى، الكيلو ماله ب 2000 دينار، ابيض احمر عوامه بلعب بسعر الجملة. ما شاء الله. والدهينه بش قد؟ دهينه سعر الكيلو ماله ب 6000 دينار، وعندي هذا جوز كامل قشطه دين حر، الكيلو ماله ب7. هذا تفضل الجوز ماله شوفه. ما شاء الله تبارك الله. عندك اللهم صل على الزنود الست درجه اولى بالقشطه، هذا حار ومال يومه بيومه، سعر الكيلو ماله ب5 يطلع. ب5 5000 دينار، يعني حاله حال الجملة احنا. ما شاء الله. عندك انواع الحلويات. انواع الحلويات حلاوة مضبوطة درجه اولى، عندي الكيلو ماله ب6. العسل لما العسل درجه اولى، عسل جبلي خالص مال علاج ما علاج نجيبه، هذا سعر الكيلو ب 60000. اي وهذا البقسم ما بقسم، الكيلو هذا الكيلو ماله هو السعر ماله ب 3000 دينار. وعندي هالباقي، عندي هالباقي التشكيلات كاملة، سعر الكيلو ماله 3.5. 3.5. 3.5. اسعار مناسبة. احنا حلويات ومعجنات اخوان. حمارة الخياط. باب جديد. يا اهلا ومرحبا عيوني الشرف. هذول 3 ب3 اللفة عثمان. راح انزل لك على النار، ملة وجيب ورايا. يا عمر ابو خطاب. يلا. ايش عندك حياتي؟ حبيبي على راسي، أنا صاحب مطعم مشويات عمر أبو خطاب من الدواسة. جيناكم بسوق الشعارين، صرنا قدامكم. الفرع الأول بالدواسة يم شربة زبيب الأخلاص، والفرع الثاني يم جامع نبي جرجيس بسوق الشعارين. وسعر النفر ب 4000 دينار، كباب وتكة ومعلاق ولحم كله درجة أولى، واحد على واحد. والقصاب مالنا سيف سعد الله بالجديدة معروف، لحمه كله درجة أولى، أرخص مشويات بالعراق. ربي يحفظك. حبيبي على راسي غالي. كل خير والله. تسلم يا قلبي. ما شاء الله، هاي الكباب. هاي المشويات، هاي الناس قدامك، شوف الناس قاعدة تاكل شيء الدرجة أولى، هي العالم تقيمه. اي والله. حبيبي انت. ربي يحفظك. تسلم يا قلبي. هذا الجري ها؟ هذا الجري، جري الشيء رقم واحد، يعني هذا بدون عظام، اي واحد يقدر ياكله، تعرف بس عمود فقري. وهذا السمتي شرط عراقي، يعني مع الاحواض هذا تعرف نظيف يصير. حلو. هي. سعر ايش قد؟ وهذا ترى بالمناسبة اربع نوعيات صاير بالسوق، اكو سمتي عراقي واكو تركي واكو ايراني واكو مصري، اربع نوعيات صاير. نحن بالنسبة لنا يعني الشيء خاص بينا، ما نجيب الا سمك حي عراقي، يعني عراقي خالص ابد ابد، اي مال داقوق ومال طقطق، مال منطقة طقطق السليمانية. حلو. يعني خالص وسع. الزباين قاعدين همين اسالهم يعني فد شيء طعمه حيل طيب ما شاء الله. هسه انزل اذني وبعد ما يستوون ان شاء الله هم راح اشوفك لنا ان شاء الله، لان احنا عندنا تتبيله خاصة. هذا الجري النفر ب 7000، هاي القطعة كاملة مع الخبز والمقبلات يعني. هذا السمتي. هذا سمتي ايه. هذا القطع ماله. حتى الحي صاير السمتي يجيبه من غير نوعية؟ لا لا، ميت يجي، بس العراقي حي. يعني حتى المتابعين ينتبهون. اي لا اكيد اكيد. شلون يعرف هذا مصري وهذا عراقي؟ والله بس السماك يميزهم يا اخويا. اي والله، بس بالاكل يبين الطعم ماله، تعرف شلون؟ يعني انا شو النصيحة تقدمها؟ نقطة انا اريد انوه عليها بصراحة. يعني السمك المصري بصراحة يعني ولو الجماعة يزعلون مني يمكن يعني جماعتي بالميدان الصنف. بصراحة التركي والمصري والايراني، ما كل الايراني، اكو ايراني مال منطقة ومنطقة، مرات يجي زين مرات ما زين. لون اللحم ماله يصير احمر، بالقلي اسود. حلو. اي والله، بس العراقي اللحم ماله قطن يجعليه ابيض ثلج. يعني فد شيء. هذا الملاحظة. اي والله، ملاحظة مهمة هاي. وانا من خلال قناتك الموقره اريد اقول فد شغله مهمة، الكل المشاهير من يصورون خلي يصورون المطبخ همينه، لا يصورون بس الخارجي. حلو. خلي يفوتون على المطابخ يصورون المطابخ. يعني خلي يفوتون جوا يصورون المطبخ، لان المطبخ اهم شيء. هسه انا بالنسبة لي شغلتي مكشوفة، تعال صور اشوفها. انت مطعم شعبي انت. انا مطعم شعبي نعم، انا قاعد احكي على المطاعم الشعبية، ما لي علاقة بالسياحي. حلو. يعني ممكن بس تقدم التصويري هنا دحك شغل شيء جديد بجديد، ثرم جديد بجديد، وما عندي شيء مغبى. يعني مقبلات ما ترجع. عرفت شلون استاذي العزيز؟ ايه. يعني هاي انوع عليها النقطة يعني فرد مرة. اي والله مهمة. نحن كنا بالصيف نفتح تقريبا العصر بالاربعة ونبقى تقريبا ل 11 ونص بالليل ل 12. اي بس هسه يعني بدا يبرد الجو واكو اقبال على السمك، فعم فتح تقريبا الظهر، يعني موجود غدويه ان شاء الله وعشويه. السمك السمتي العراقي اللي قلت لك عليه مال احواض، هذا مال احواض تعرف يصير نظيف، يعني بس بروتينات وفيتامينات يطعموه، ما مثل ما الشط ما نعرف المصدر مال الاعلاف ماله اشنو، نحن بصراحة ما نعرف يعني. فهسه راح اشوفك. اقول ايه هذا؟ شرط عراقي. هذا بدمه بعد ودحق عليه اخويا. حلو. فد يعني هسه شلون انا قلت اعرف انه هذا مصري ولا ما الا السماك بصراحة والله. اذا تكلم ملاحظة في حق المتابعين يستفادون. والله يعني اغلبيته هذاك اللحم ماله يطلع احمر بالقلي اسود، بينما العراقي اللحم ماله ابيض ما شاء الله قطن يطلع. عرفت شلون؟ يعني اللحم ماله احمر. اي التركي والمصري اللحم ماله احمر. والايراني همينه. اي ملاحظات مهمة. اي مهمة الملاحظات. هذا السمك نحن اول ما نجيبه صراحة سمتي حي، امسكه اشققه مثل ما المسقوف، يعني افتحه هيك. ليش؟ لان من اثلجه وكامل بعد ما مفتوح احتمال المرارة تطق عندي، فاللحم ماله كله يمرمر، فندحق نحن نفتحه هيك. حلو. مثل ما المسقوف ونرجع نثلجه. زين اخويا؟ ويعرفون المطاعم مال القلي السمك الحي بصورة عامة اذا ما ثلجه وتخليه بالثلج يكتب القلي. وانا مسؤول عن كلامي، يعني مو شغله نحكي شيء من جيبي، لا، هاي شغله واقعيه. من تخلي حتى ذاك الفيديو هواي المتابعين استفادوا من الملاحظة. صح. ايه، فراح اقطعها قدامك، شوف القطعة ماله. هذا القطعة ايش قد؟ 7000 هاي. هاي القطعة ب7. ايه، بس يعني يجي واحد ياكل مأمن سمك، شي رقم واحد هذا. عقلية؟ يعني هبرايه صافية مصفايه، فد شي قطعه حيل كبيرة ما شاء الله. طبعا محلك وين يا ابو مصطفى حتى المتابعين؟ حبيبي. المحل انت معروف يعني ما شاء الله. ايه، بس هم واحد يعني ينطي مكان الموقع لان اكو ناس ما تعرف. اي والله. نحن محلنا يعني بالموصل، الجانب الايمن تحديدا منطقة باب جديد، فرع مشويات ابو رايد وابو وعد. من تفوت بهذا الفرع المطعم راح يصير ركن على شارعين، مطعم اسماك ابو مصطفى حصرا، لان احنا اثنين واحد مقابل الاخ. انا بالنسبة لي مطعم اسماك ابو مصطفى، وكل من يجيني على راسي اتشرف بيك وبالطيبين. شوف اخوي العزيز، يعني قطعه فتشي مرتبه ب7 7000. وهذني مرات نحن يعني اذا طلعنا صغار فرد مرة بصراحة ننزل انت عوازات. ايه، يعني تحية خاصة يسموها هاي. ايه، هذا التمن، تمن احمر، يعني التتبيله ماله خاصة مال السمك هذا، واغلبيه الزبائن اللي يجونا يعني يعرفون الطعم ماله. اكو زبائن اصلا اذا كان خلص التمن عندنا بصراحة ما ياكلون الا يريدون تمن، فمرات انجبر اطبخ لهم من جديد والله. هاك الطمش عليه، بسم الله الرحمن الرحيم. وتمن شرط بسمتي هذا، والطبخ مالهم يعني درجه اولى، شرط كل حبايه بواحد. العفو. بسم الله الرحمن الرحيم. أخيرة هسه استوى السمك، يعني هسه عندك نفس هاي السمكة مستوي، أقدم الكاميرا عليها. زين أخوي العزيز، احنا عندنا مرحلة التتبيلة. هاي التتبيلة بهارات خاصة تقريبا 16 17 مادة. نحن ليش ما نخليها بالقلي؟ يعني بصراحة اريد انوه على هذا الموضوع عمينا مهم جدا. يعني السمكة اذا نتبلها ونرجع نقليها الزيت حار راح تشتعل التتبيلة. حلو. فبعد ما تطلع هي حارة، نخلي التتبيلة تتفاعل وياها، يبقى الطعم بيها. عرفت شلون اخويا؟ هسه خليناها التتبيلة تفاعلت وياها لان السمكة حارة. زين اخويا؟ بس التتبيلة جهة اكو زباين يطلبون جهتين الا جهتين يعني، واكو منهم يقولون خلي كثير. ايه، بس هي التتبيله ما بيها مضرة اليوم، ما بيها حداديه، حموضه اكثر شيء. بس هذا تستخدم كل انواع السمك ولا بس الجمبري؟ لا، هذا كل انواع السمك يصير يعني حتى مال المسقوف هاي. ايه، تعال انطيني مواعين حبيبي. على كده. هاي أربعة. ايه، سفر له هنا. ايه، محمود سوي لي هاي سفري بالله. هاي شريد نطيه، وهذا السمتي هسه. هذا السمتي العراقي اللي قلت لك عليه. ايه، هذا طعمه ماكو، عبالك حتاكل بقلاوه فتشي. ايه فتشي بصراحة. بسم الله. تعال اخويا، تعال اعطيني مواعين حبيبي. هاي اثنين، روح. هاي بقت. حكينا عن المقبلات. المقبلات نحن يعني شيء مكشوف، شيء قدام العين. زين حبيبي، يعني ما عندي مثلا مكان مغطى مغبى ما ادري شنو، ايه شغله قدام العين. والثرم مالنا جديد، يعني السكينة موجودة والتخته، ودائما جديد بجديد، اذا كان الجو حار واذا كان الجو بارد. بصراحة انت عشوف قدام عينك، انت شوف بعينك واحكم. يعني هذا كله ينزل، كله ينزل هذا. والطرشي عندنا يعني خاص، مو مال مطاعم نهائيا، هذا مال خطار، يعني حتى سعره يختلف وطعمه هم هنا يختلف. ايه، يعني اكو ناس تجي على المطعم الطرشي ما تاكله، تذبه بصفحة. هذا الطرشي يجوني زباين يعني الصور يوصوني يعني ياخذون منه على البيوت بصراحة. هاي يعني المواد اللي عندنا العنبه، بقدونس، نوم حامض، طرشي، زيتون، بصل، طماطم. كله ينزل. كله ينزل، هذا كله ينزل الشرط يعني. هاي السمك مالنا المتبل والمقبلات يعني نفس ما قلت لك. ايه يعني فد شيء يعني اللي قاعد ياكل يتونس، يعني فد شيء مرتب، والجماعة ما يحتاج يعني من الرواد مال المطعم مالنا بصراحة، يعني دائما يراجعونا. فتعرف انت من واحد دائما يراجعك معناها لك الطيب، صحيح لو مو صحيح؟ ايه كله من فضل الله. هاي يبقى بالطحين بهالطريقة حتى يتقرمش بهالطريقة. ننزل بالزيت. ما يطول يا عليكم السلام. اهلا وسهلا. هذا شنو هذا؟ هاي فاهيتا صدر دجاج متبل، بهارات خاصة، فلفل اخضر مع بصل. بعدين نضيف جبن موزاريلا بالاخير. هسه راح اضيف الجبن. هاي كمية الجبن اللي هاي تخلوه. كمية الجبن. هاي. نقطة. هسه هاي اللفة ايش قد؟ هاي الفاهيتا هسه. هاي سعرها 2000 دينار. 2000 دينار فقط. 2000 دينار فقط. اي هذا كبس. ما شاء الله تبارك الله. يا الله. هسه هذا هسه هاي صمونه بهالطريقة نخليها. ناديك على طول. بعد نضيف لها finger صلصات نخلي بيها. شنو بعد فيها؟ بيها نخلي كاتشب، ثوميه، finger نخلي بيها. بهالطريقة. هذا ب 2000. هاي ب 2000 دينار. هاي اللفة. عليكم السلام، اهلا وسهلا، يا اهلا وسهلا، حياك الله. طبعا اول مرة يعني شاورما تركيه موجودة حاليا بالموصل. بالموصل نعم، سوق شعارين بالساحل الايمن. شوف لنا القصمينه. تفضل تفضل. هاي القص مال هذا القص دجاج شاورما. شاورما. بعد عندكم غير اكلات موجودة؟ موجود الغربي يعني اللي هو الزنجر، اسكالوب، فاهيتا، مكسيكانو، twister موجود نعم. بس بالنسبة للشاورما يعني كنا بتركيا باسطنبول بمنطقة الفاتح، انتقلنا من اسطنبول جينا مباشرة فتحنا بالسوق شعارين بالموصل نعم. هاي القص مالتكم بالساعة ايش قد موجودين؟ والله يعني متواجدين من الساعة تقريبا 1 أو 12 إلى 12 بالليل، 12 مساء، مرات نبقى نتأخر إلى 1 يعني حسب الرزق هو. نعم نعم أكيد. هاي اللفات مالكم؟ نعم هاي اللفات مالنا. لا هذا مو صوص، هذا احنا نسميه يعني الثوميه، يتخلى بالشاورما، لكن عندنا صوص تركي يعني تكون شوية spicy. اي نعم نخلي حسب الرغبة بالضبط. هاي خجل تعرف يكون زين يعني نفجها بهالطريقة هاي. اهم شيء انه تطلع خفيفة مو ثخينة. اهم شيء وما تنك، اي اهم شيء خفيفة تطلع بالفج مثل ما نشوف. شنو هاي؟ هاي كبه مصلاويه. ايه. واكو كبه مشوية. هذا قسم الكبه السلق. هذا عروق القلي. اسمايات موجود عندنا الشوي يعني. هاي طريقة عملها. طريقة عمل واضح الشيء مالته. كم واحد تقريبا انت وحدك تعمل باليوم؟ والله نشتغل، احنا ما عندنا عدد. نشتغل يعني لحم نشتغل اقل شيء يوميا 100 كيلو الحمد لله. فضل منه. وعلى البركة انت. على البركة. الرزق على رب العالمين. عاش ايدك شيخنا. هاي طريقة العمل الكبة التمن. وراح ننزل بحيث في هاي القناة راح ننزل التعليم مال العمل مال الكبة كله. ما شاء الله. كله بحيث من الاول ما يتطبق التمن الى عما تتصور وتتقلى، كله تعليم راح ننزلها. هذا القالب طلع فضل من الله، نعمه هذا القالب طلع عندنا. تطلع قصة واحدة، كلها قصة واحدة، يعني لا كبيرة ولا صغيرة، قالب واحد. على مودك انت وبس يا جاسم. كله ب 15. يعني انت بالساعة 12. هاي حتى الشاشة ما تكسرون عليها عرض بعد شو تريد؟ هاي يابا. شنو عندك؟ عثمان. شوايه بشوايه تنزل. بس باع المنظر والستاو الا رقم واحد. لاحق عليه. تفصل. ما يقدر عليه. ربي يحفظك، الف عافية. شو اسمه؟ مال الغنم هذا ها؟ ما شاء الله. ايه ما شاء الله. ما شاء الله. هذا لسان. بس البمبار مقلي يرحم ابوك. والله تأمرني امر وابوك. الحجي باسل. ما شاء الله. يعني باشا غنم ب 4000. باشا مال غنم ب 4000 دينار. ما شاء الله. يابا احنا ما نلعب اخوي الله يرضى عنك، شيء رقم واحد. والله هذا مالك؟ لا وابوك تمام. هذا راس مال، ما شاء الله. ما شاء الله تبارك الرحمن. ما يستخدم مصلحة. ما شاء الله. هاي طماطم 200,000. جيب. تعال اخوي شاكر، ايوه شاكر. تعال اخويا. هذا كل شيء خلي يابا. عندنا كباب نفر ب 4000 دينار، بشرط اذا ما ب 8000 دينار النفر نفسه يرجع. ما شاء الله. بالدرقزية؟ بالدرقزية. الله بدأ كله مال الغنم. تعال طمش. طمش هذا الغنم. في القرآن ب 15000. بالقرآن ب 15 معهم 4000 دينار. والله على راسك. والله تؤمر امر. هذا عجيب. هاي اثنين قبلك، تعال. هذا اللي حجي حجي ذولا توجم جو حترجعون بالاخير. لا بلا. ولا هذا البلد. شوف طمش. شوف شوف شوف. هذا مش قد هاي الماعون؟ هاي الماعون ب 7000 ولحمك عراقي. اهم فقره بالقص يكون لحمك عراقي خالص. شوف اللوحة مالك. يزعزع ها؟ شوف حبيبي. إيه؟ اللهم صل يا مخلد ابو القص، فرع الاول ميدان مقابل سوق السمك. فرع الثاني. فرع الثاني مهندسين مقابل سور الاثري. فرع الثالث. فرع الثالث. فرع الثالث ما شاء الله. عين كاوا two side. عين كاوا two side يعني اربيل. فرع الرابع دياله تقاطع القدس. وين؟ فرع الرابع دياله بعقوبة تقاطع القدس. ما شاء الله، اللهم زد وبارك. وبعد الحبل على الجرار ان شاء الله. يعني قريبا كافة انحاء العراق موجود ان شاء الله. خليني بشوف خبز بالدنيا. هذا صور ابو عماد. وليد. عمو. ابو الطلبيه دز عن خبز بالدنيا. تعال اخويا. ابو الطلبيه حبيبي. وين ابو الطلبيه؟ هسه اخويا نزل لي خبز للزبون يابا. موجود. يلا حبيبي. بهاراتنا الخاصة اللي نخلطها ويا القص نخليها كاسات كاسات. تعال ابو زهراء. كيف الجمجمة تشوفها غسل شنو صارت. بالألف عافية عليها. يلا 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 يلا. داري داري داري. ايوه عمو. شلون بدون لحم؟ ما عندي لحم هنا خالي. حمزة رايدك. صار حبيبي. يعني عليك عرق. بس هذا اي طريقه حبيبي؟ هاي على طريقه الاربيل، تعلمناها من الاربيل. ما شاء الله. حلو. واني ابو علي ابو الشنينه، موقعي بباب جديد، العالم كله تعرفني. ما شاء الله. حلو. وموجود لحد هاي الساعة موقعي. بس من فضل الله شوية تحولت على الميدان، شغل شوية اقوى الحمد لله، وموجود موقعي غادي ويبقى غادي هم موقعي الاول. الاول ما شاء الله. الاول غادي شنينه ابو علي بباب جديد. هذا ايش قد هذا؟ هاي الطاسه ب1000 والما عنده على حسابي. حلو. قلبي على راسي. حبيبي يا غاتي، الحمد لله على السلامة. شو ماكو غاتي؟ حياتي عمري على راسي والله. ما شاء الله. هذا جري، هذا جري مال حديثه. هذا اليوم مال موصل ماكو مال موصل، ايوم اللي يقول لك مال موصل ماكو مال موصل. عندي هاي مال حديثه، عندي سمتي، عندي برعان فرخ الشبوط، عندي حلولو، عندي هاي قدام عينك. حياتي الاسعار 7000 دينار محدودة. والله حبيبي دحق، هي العين تاكل مو الثم. ايه دحق هو ما شاء الله، هو مال الله هذا ترى، لا مالي ولا مال ابويا. وانا ازيدك علم، مطعم العباسي لو ما باسم العشيرة مالي اكتب مطعم مال الله، لانه كله مال الله، ما مالي هذا الاكل، والله كله مال الله هذا حبيبي. الاسعار قلت هذا القطعة ب7. 7 ايه. ايه تمن ب1000، معون تمن ب1000 دينار. ايه. شلون الاجواء بالميدان حبيبي؟ والله زين، حيل زين. ما شاء الله. والله اليوم جمعه وجينا، احنا جينا على الميدان. كل جمعه اي والله. كل جمعه نجينا. ما شاء الله. سوق الميدان موصل طيبة. ربي يحفظكم. والله جينا كنا سمك يم محمود فهيمه. ما شاء الله. والله ارقى سمك ما شاء الله. لا اقسم بالله والله هذا النشر يستاهل استاذ جاسم. ربي يحفظكم حبيبي الغالي. ان شاء الله هذول الا زبدة الى ما قيمر لا تقبل. يلا ودي غادي، ودي غادي. ماك العباسي ما شاء الله. عندك جناح للعوائل حبيبي؟ ايه عندي جناح مال العوائل هاي بالاخير، بس يوم ان احد ما يجيني. يقعدون شباب على مود السبلت باردة وهيك شغلات وهذه. ولا عوائل عندي مكان عوائل، جناح مال عوائل ان شاء الله. يديمك الله، ينطيك صحة وعافيه وايمان ان شاء الله اخويا. ما شاء الله تبارك الرحمن. على راسه كل الهلا بيه. هاي الخلطة الخاصة بيكم ها؟ هي خلطه خاصة. ما شاء الله. انا سويتها يعني. 7000 ما سوى على القطع، اكو ب7 اكو ب8. هي الاغلبية ب7، البيض ب7، كله كامل. شو الجماعة جوا ايش ياكلون؟ تبدي من 3:30 لل 12 وحده بالليل. لا يبدي shift بال8، ال shift الثاني يبدي بال8، 8 الصبح. نحن شفتين، 1 سنتي. شلون؟ الماعون بلف، على الطلب اكو بلف ب2000 بلف موجود، ها؟ حسب اللي ياكل يعني، حسب ما يطلبون. الجميع. هذا البيض الماعون ب7 اكو ب5. هذا الجري، يلا مواعينك عزيز. 7 كاملة، هي جرية كاملة مواعينك، صبرك عليك. كم واحد؟ على راسه كل الهلا بيه. هذا الكاريبي. هذا عندي السمكي مال الاحواض. هذا النفر ب7، نص قطعه كيلو. ايه هذا الحلولو، وعندي السلمون، وهذا الشبوط الحمراوي. هذا قطع الشبوط. ايش قد؟ ب 15 نفر. 15. ايه ما شاء الله. عندك هذول منين؟ هذا نفسه هو. اقطع الحي، اشتغل حي. ما شاء الله. تمن محمود الف، تمن كله شاس محمود استخدم. هاي القطعة ماله. هذا سعد، هذا مش هذا silver. silver هذا. silver نبيعه 6، هو والتمن ب7. عندي هاي قطع صغار مرات حتى ب5 مشي. حتى ب5 تمشي. ما عنده زعل على حسابي، ايش اسوي؟ مشي العالم على راسي. كل الهلا بيك. ما ظل مع الشيكه، مع الشيكه. هلا اخويا، شلونك؟ ماكو يابا، انت مختفي انت والله مختفي. والله عندك قطعه مدلله اليوم. كلها هذه هي وخبز ومقبلات كاملة 7000 دينار. 7 وما يشبع اجيب له بعده على حسابي. والله. تعال اخويا تعال صور. هذا 7. ها؟ بهارات خاصة مالتي. هذا سلمون، هذا سلمون بحري هذا. ايه هذا ب8. ب8 ايه. هذا الموعان هذا. مع 7، مع 7. هذا معنا 7. هذا برعان يسمونه. سمتي. عندي سمتي. هذا مع الشط. مع الشط. خليله توابل. حمضيات توابل خليهم داريهم. يلا اخوي يلا. ويانا بس دقائق. هسه ما نعرف ليش ما اخرك حتى تطلع لك السلسلة كاملة. اداريك بيها برضه. حمصه مرتبه. ايش تريد؟ مثل ايش؟ شي درجة أولى. والله ما شط، هو بالثمانية 9 نصير، ومرات بالوحدة بالليل بال12. ايه شو تريد تدللون؟ سوي لي جوا المطعم. ها؟ جو لي جوا. هذا الحلولو. هذا الحلولو. ايش قد الحلولو؟ هم ب7. كاريبي. هذا كاريبي ها؟ اي. حي الغالي. هسه راح اجي لك. هاي القطعة ب7. اي القطعة ب7 هاي. هاي القطعة ب7. عيوني عمو جاسم الغالي، حبيب قلبي، شرفتنا اليوم ومطعم عمر ابو القص بالميدان. اهلا وسهلا بك. اجواء حلوة ما شاء الله، اجواء شعبية خالص، مطعم لحم عراقي خالص. بصل اخلي لك خاله بدون كل شيء حبيبي. الاسعار عندنا سعر التشريب القص والناشف ب 7000، وعندنا اللفة ب 2000 دينار. لحم عراقي خالص حبيبي. حمودي لا تقربوا على النار هيك فرد مرة. سفري؟ 5 سفري. تعال ابويا تعال الشيله صار. الاجواء الشعبية ما شاء الله. اي نعم. قبل سنة جيت صورتني، وهاي سنة جديدة تنعاد علينا بالصحة والسلام والامن. طبعا هذا من فضل الله سبحانه وتعالى. هاي الاجواء اللي تشوفها هنا كانت بال 2020 2021 ماكو كل احد. فتحت ثاني هنا ما شاء الله، وصار اللود بهاي المنطقة بالميدان، وخاصة باجواء الميدان والسماكه وعلى الشارع. كنت بواحد يعني منفرد هنا من قبل 7 سنين، والحمد لله والشكر. اي والله امانه. اي نعم. قبل سنة جيت هنا، والمعرف لا يعرف. اللحم مالنا معروف من نصار القصاب، نصار ابو علي البرفاعي، لحم درجه اولى. هذا اللحم تعال من هنا، سوي لي هذا اللحم من هنا. الله يخليك بزيادة. تعال. يستاهل عموري، يستاهل كل طيب، يستاهل بس عليه، يستاهل كل خير. الله يخليك. خالد الايمن يستاهل خير ان شاء الله. الله يرحم والديك. اقوى ابو قص اريد يستاهل كل خير. حبيبي اليوم نصار القصاب اللي استلم من عنده اللحم، نصار معروف رجال بالرفاعي، نصار العبار، نصار معروف على مستوى الموصل، لحمه درجه اولى، لحم عراقي خالص 100%، وفوق السوق اشتري منه ب1000 دينار زايد، يعني الكيلو ب 16، الدنيا كلها تبيع ب 14 وب 15 هندي، هو يبيع عراقي رقم واحد ب 16، انا استلم من عنده لحمه درجه اولى. حبيبي حبيبي. عندك ملاحظة همينه شيخ؟ الملاحظة الزبائن، اي زبون يجي ياكل باي مطعم كان يشوف انه الشيش لون واحد، لون يصير لون ابيض، هذا يصير على الثلج موت الاعصاب، الجلد ماله يظل يومين على الثلج ونشتغله يزيد دمه يصير لون واحد، مو مخلوط هندي وما مخلوط لحم عراقي 100%. وللمعلومه انه هذا الحول يصير صغير، يعني مو كبير حيل، يصير صغير، يعني لحمه ما ناعم. لون واحد، ماكو لونين، وطعم واحد وقصاب واحد. انا اخذ مخلوط، يصير لونه لونين مخلوط. هاي الدهنايه. اعطيني سمن. تعال تعال صور، تعال صور لي هاي. اعطيني سمن. اعطيني سمن. بعدها ياكلون ما خلص. تعال غسان، غسان، غسان. ما شاء الله الجلسات مالكم وينه؟ عيانه؟ هاي هون داخل فرع. عندنا جوا صالات همينه. ما شاء الله، راح اصور داخل همينه. ربي يحفظك حبيبي الغالي. بسم الله بلا سلام. ايش قد الاسعار؟ ايش قد حبيبي الغالي؟ نفر عندنا ب8، تكة والمعلاقه البلا شحم ب9. ما شاء الله. فضل الرحمن. فضل الرحمن. فرعنا الثاني بالنبي يونس. ما شاء الله، ربي يحفظك حبيبي الغالي. تعال يوسف، اموال اقوى بعروض لي، اقوى بعروض منسف ابو 50 ب45. هاي ما يعني مشكل هذا المنسف غير مشكل. ايه سوي لي هذا ابو 30. اشكل لك التمن استاذ، استاذ اشكل التمن برياني وابيض وبرغل. دقيقة علي يا شباب. هذا الزبون يقعد ازيد من زبون على منسف، لازم نشكل له اياه. احنا مثل ما يريد الزبون نشتغل بالخدمة، احنا بالخدمة. يا ويلي يابا، يا ويلي يابا. باوع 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 باوع. منسف اسمه عز وعز، عز وعز بس للعزاز. هذا المنسف ايش قد ابو رحمه؟ حبيبي هذا عليه عرض. منسف ابو 50 45,000 دينار. هاي خطارنا من وين؟ من دهوك؟ من اقليم كردستان، من دهوك. بس دقيقة حياتي، دقيقة بعد قلبي، دقيقة تاج راسي. حتى الدجاج بيها همين. حتى الدجاج. كل شيء وكلاشي موجود. تعال طمش. تعال تعال ابويا. ابو رحمه، يوم الخميس ان شاء الله افتتاحية المطعم مرة ثانية ان شاء الله. احنا ان شاء الله ان شاء الله كبرنا الصالة، واي طلبية، اي حفلة، اي مناسبة داخل المطعم احنا حاضرين برسم الخدمة. يعني الشركات السياحية اللي يجي جروبات، اي شيء يجي للموصل احنا حاضرين، احنا حاضرين نستقبلهم وبرسم الخدمة. ابو رحمة تقدم جوائز للجروبات شيء؟ احنا ما نقدم لا موبايلات ولا ايفونات ولا ايه، نقدم جوائز قيمة. الجائزة شنو هي ما نعلن عنها، اللي يجونا مفاجأة، مفاجأة اللي يجونا نعلن عن الجائزة، وجائزة قيمة ومفيدة بنفس الوقت. عندك عروض للاعراس، المناسبات؟ اي مناسبه، اي حفله، اي طلبية، احنا حاضرين، وخاصة الاعراس والمناسبات. الاكل مال العرسان، وجبة العشاء مجاني. المفاجاة اللي هي وجبة العشاء كولاجين يقوي العريس. تجي على برغل ب 10000 دينار، قلي على ثمن ب 8000 دينار. موقعنا موصل، شارع الجمهوريه، مقابل مصرف جيهان، مقابل الاحصاء. هذا تشريب لحم وينه؟ طلب هنا ما كلها. واحد ياكل الاخر.